كنا نطلع على السطح ناخذ كم رز، كنا نطلع هون نستنى العروس لبين ما تيجي ونكب هالرز على العروس، كنا مبسوطين كثير كثير. وامي كانت تقول يلا انزلوا يلا مشان لا يهد الحيط، ونحن مبسوطين كثير كثير، كنا مبسوطين. هون كنا عايشين، هون قاعدين هون، ولهلا اتذكر اهلي وامي وابوي. وهون كنا نلعب بالحوش، كثير كانت طيبة هون. هون كمان ما كان هي، كان التراب كلها هون، كثير كثير كانت طيبة. كنا نجيب غازوز، كان في حمام هون نسووه، كنا ندقن ونحط الغازوزة بالمي بالأكياس وكنا نبيعها. وهي كان الصالون، هاي كان الصالون، كنا نتجمع كلنا ونشعل اللمبة، وأمي كانت تحكي لنا قصص كثير حلوة كانت. بقى هيك وراحت الأيام الحلوة، وهلا كمان طيبة بس مو مثل الأول. يعني كل أهالينا راحوا ورفقاتنا كلهم راحوا تركنا بس. اخواتي كلنا ونتعب فيها، كنا نتقاتل شوي ونضحك وننبسط وبعدين نحط راسنا وننام. اسمي جولييت نامو تلتمر. كانت كلها هيك قبب، وكنا عايشين هون بهالقبب ونحن صغار يعني، وعشنا طفولتنا كتير حلوة. هون كنا احنا واهالينا. الآشورية اجوا من قبل، يعني من زمان هن بنوا هالقبب، وكانت كلها هيك يعني، عند الخابور قبب، تلتمر كلها كانت هيك. في قبب هون، وكان في تحت عند الخابور كلهم هدون وبلشوا يعني بناء بالقبب أحلى. لأنه كثير كثير دافين وتحسي حنية فيهم أكثر. هالقبب القديمة صارت هلا تراث. أتمنى يكونوا هيك مثل ما هن، مشان نتذكر طفولتنا فيهم، تاريخنا، طفولتنا، كل شيء. وكثير نحبهم عن جد، نتذكر أهالينا فيهم. كانوا كم غرف، كنا كلنا على الأرض وننام كلنا مع بعض إخوة، والجيران يجوا لعنا، وهي كانت مطبخنا. وكانوا عنا جيران هونيك كمان كانوا يجوا، كنا نتسلى مع بعض وهيك. اللي نحبهم راحوا وسافروا وما ضل حدا هون. طبعا عنا جيراننا وحبايبنا، بس الأهل وهدول كلهم راحوا، هن يهدموا لحالهم. أكيد ما نهدم شيء نحبه يعني. أنا يمكن كنت سنة يمكن لما كنت بهالبيت.